بسم الله الرحمن الرحيم. رجعنا لكم حلقة جديدة ومباراة الزمالك ووادي دجلة وتحليل المباراة من وجهة نظرنا احنا. مباراة فاز فيها الزمالك اي نعم، لكن كان في مشاكل كتير ما اتحلتش بشكل كبير. بعض المشاكل بالذات في الجانب الهجومي اللي بيبقى فيه هجوم للزمالك بشكل عشوائي كبير. خليكم معانا والتفاصيل. بوشة ونادي الزمالك اللقاء بتشكيلة مكونة من الجنش في حراسة المرمى بدل الشناوي الجائب لظروف مرضية، وقدام منه محمود علاء وعلي جبر على اليمين، حازم إمام على الشمال، مؤيد العجان، ثلاثي في وسط الملعب داوودة وطارق حامد ورؤى، وعلى اليمين أمامهم على اليمين عبد الله جمعة، وعلى الشمال مدبولي، وراس حربة وحيد هو كاسونجو. التشكيله اللي ابتدى بيها الزمالك واللي نادينا بيها الحلقات اللي فاتت انه يرجع لها تاني، لان دي كانت التشكيله الوحيده اللي قدر يثبتها المدير الفني وفاز بيها اول مباراتين ورا بعض، وكانت بتأدي بشكل كبير وكانت ابتدت توصل لمرحله من الانسجام. رجعها تاني وفعلا رجع معاها الاتصالات تانية، لان فيها كل مقومات الفوز لنادي الزمالك. فيها اشرف رؤى لعيب بيقدر يسدد من بعيد، لعيب بيقدر يصنع اللعب. فيها داوودة لعيب بيقدر يعمل حلقه وصل ما بين الدفاع والهجوم بشكل كبير وبشكل مميز، الى جانب التغطيات بتاعت اللعيبه دي على خط ظهرهم وبيقدروا يقطعوا الكوره بسرعه. لكن من وجهه نظري الزمالك مازال بيعاني في الحاله الهجوميه على صعيد الاجنحه. احنا مش عارفين الزمالك لو بيلعب 4-3-2-1 اللي هي طريقة الشجرة او شجرة الكريسماس او زي ما بيسموها، فالطريقة دي ما بتعتمدش. المفروض ان الاثنين اللي ورا راس الحربة اللي هم عبد الله جمعة واحمد مدبولي ما يبقوش موجودين على الاطراف، بالعكس ده احنا المفروض نشوفهم جوه الملعب. اللي هيلعب على الاطراف الجناحين هم اللي هيلعبوا على الاطراف، او الاثنين اللي ثلاثي وسط الملعب اللي هم اشرف رؤى وهم اللي هيلعبوا على الاطراف. وبالعكس الطريقه دي ما بتعتمدش على لعب الاطراف اصلا، انما الطريقه اللي احنا بنشوفها وهي 4-3-2-1 هي اقرب في الحاله الهجوميه ل 4-3-3. 4-3-3 لان انت بتلعب بالجناحين دول، والجناحين دول هم المفروض من وجهه نظري ومن اللي انا شايفه هم الاطراف بتوع نادي الزمالك. طرفين نادي الزمالك مش حازم امام ومحمود ومؤيد العجان، لا ده طرفين الزمالك هم عبد الله جمعه واحمد مدبولي. طيب الكرة لما تكون عند عبد الله جمعه هنا لازم مين اللي يجيله ومين اللي يغطي عليه ومين اللي ومدبولي الناحيه الثانيه يكون وضعه ايه. ده اللي لازم نتكلم فيه وده اللي لازم نوريه لكم عشان تعرفوا لعيبه الزمالك تقريبا بوجهه نظري لسه ما هضمتش الفكره طريقه اللعب. محتاجين يلعبوا شويه ماتشات كتير بنفس الطريقه، لان الراجل معتمد على مثلثات بتتكون في الملعب عن طريق حازم امام مع عبد الله جمعه وبيميل عليهم اشرف رؤى، والناحيه الثانيه مؤيد العجان داوودة واحمد مدبولي. وساعات من وسط الملعب بيكمل اشرف رؤى وداوودة ومدبولي بيجي لهم، او كاسونجو بيجي يلعب كراس حربه وهمي عشان مين يكمل جوه ال 18، يا عبد الله جمعه يا احمد مدبولي. وده ما بنشوفوش، شفناه شويه وعلى استحياء من عبد الله جمعه، ولكن لازم يبقى موجود وبشكل اكبر من كده. عبد الله جمعه لازم يضم جوه الملعب ويجرب يشوط بشماله، كل حاجه عايز ياخدها ويروح يلعب العرضيات. العرضيات اي نعم اتحسنت بشكل كبير الماتش ده عن الماتش اللي فات للزمالك. مؤيد العجان عمل عرضيات كتير 6 عرضيات تقريبا، لكن كلها غلط. لازم يتعمل معاه تدريبات لوحده عشان يقدر يتقن العرضيات بشكل اكبر من كده، لان الزمالك من وجهه نظري بيعتمد بشكل كبير على اللعب على العرضيات، الى جانب التكمله اللي لازم يعملها اشرف رؤى وداوودة داخل ال 18. لما الكوره تكون مع الزمالك لازم واحد فيهم يخش جوه ال 18 يبقى ورا كاسونجو كده عشان يصطاد الكوره اللي ردها، وده ما بنشوفوش. ولكن في كل الاحوال اداء جيد من نادي الزمالك، اداء جيد من الدفاع بشكل كبير جدا، قدروا يحسنوا. وكان مهم جدا للزمالك انه ما يجيش فيه جون المباراه دي لعده اسباب عشان نوصل لمرحله من الثقه شويه لخط الظهر. نبوشة عالج اخطائه او المعالجه للاخطاء، عودته للطريقه اللي كان متعود انه يلعب بيها وللتشكيل اللي انسجم مع بعض.
المرحله اللي جايه لازم يبقى فيه جمل تكتيكيه معروفه وواضحه وثابته للعيبه، لازم تدريبات فرديه للجناحين حازم امام و معيد العجان، بان هم يعملوا كروس العرضيات بشكل جيد للغايه، ما تبقاش كلها عرضيات فاشله كده، الى جانب التمركز والحس لاشرف رؤى ولداوودة في وسط الملعب اللي لازم يستغلوا القدرات بتاعتهم. اشرف رؤى لازم يستغل تسديداته، يلاقي في وسط الزحمه كده كره وهي جايه له يشوط، لان دي من مميزات المركز ده. في النهاية مبروك للزمالك ال3 نقاط، ونتمنى ان يكمل الفرقة بهذا الشكل، لان مفيش حل قدام جمهور الزمالك غير الانتظار وغير دعم الجهاز الفني. كل حلقة بنقول دعم للجهاز الفني ودعم للعيبة، لان مفيش حل تاني غير كده. في اقاويل بتتقال عن بعض اللعيبة المدير الفني مش عايزهم، نستبعد ما استبعدش، سيبوه يعمل اللي هو عايزه، لان في النهاية هو اللي هيحاسب، وفي النهاية هو عايز مجموعة من اللعيبة شفناها في الانديه بتاعتها بتلعب ازاي، ولكن هو عايزها تلعب بطريقه لعب معينه في الاطار اللي هو عايز يحققه. في النهايه لو عجبتكم الحلقه ما تنسوش تعملوا شير ولايك للفيديو وسبسكرايب للقناه عشان يوصلكم جديد فيديوهاتنا. متعه كره القدم هي الكره الشامله. في نقطه ايجابيه في مباراه النهارده، ان البلانتي ضربه الجزاء دخل اشرف رؤى شاطها. هل باسم مرسي لو كان في الملعب كان هو اللي هيشوطها؟ ده سؤال انا بساله للكابتن نبوشه وللجهاز الفني لنادي الزمالك، لان لازم يبقى في ترتيب لتسديد ضربات الجزاء، واللعيب الاكثر خبره والاكثر هدوءا هو اللي يخش يسدد، لان اوقات كتير تبقى ضربه الجزاء دي ب3 نقط. تغييره معروف يوسف من وجهه نظري في طريقه اللعب ديا 4-3-2-1 هو احسن واحد يلعب يكمل كثلاثي في وسط الملعب، لانه عنده كل المميزات، انه بيقدر يشوط، رجليه قويه على الملعب، بيقدر يدافع بشكل يعني نص نص، مش هنقول مدافع قوي، ولكن بيقدر في ميزه مش موجوده ولا في اشرف رؤى ولا في داوود، انه بيكمل جوه ال 18، والجون اللي جابه خير دليل على كده. تغيير ايمن حفني دوره مهم جدا ومع الفرقه، ولكن لما بينزل ايمن حفني لازم تتغير طريقه اللعب. ايمن حفني ما ينفعش ينزل مكان عبد الله جمعه او مدبولي ويلعب على الاطراف، وما ينفعش ينزل في وسط الملعب ويلعب كثلاثي او كثالث في الارتكاز في وسط الملعب. عايز يلعب بحريه اكبر، عايز يلعب في المركز رقم 10 بدون اي مهام او تكليفات دفاعيه عشان يقدر يبدع ويلعب براحته. في النهايه مباراه جيده من الزمالك، مباراه جيده من نبوشه تكتيكيا، مباراه جيده من اللعيبه رغم وجود بعض الاخطاء اللي اتكلمنا عليها، اللي هي لازم الاجناح تزيد وتخش لجوه، لان هم واقفين فوق بعض. عبد الله جمعه وحازم امام واقفين فوق بعض، الناحيه الثانيه مدبولي بيضم قلب الملعب كتير، لكن عبد الله جمعه لا. وفي النهايه لو عجبتكم الحلقه ما تنسوش تعملوا شير ولايك للفيديو وسبسكرايب للقناه عشان يوصلكم جديد فيديوهاتنا. متعه كره القدم هي الكره الشامله.